أقامت جامعة الأميرة نورة قسم الفنون البصرية في كلية التصميم معرض نسق 5 الذي يهدف إلى نشر وإبراز أعمال الطالبات من خريجات قسم الفنون البصرية بمساراته. تميز المعرض بأعمال فنية متنوعة تعالج قضايا اجتماعية بأسلوب خاص من خلال برنامج أكاديمي يطور القدرات الإبداعية لدى الطالبات ويحقق رؤية المملكة 2030. هنتكلم بتفاصيل أكثر عن هذا المعرض والأعمال الرائعة اللي شفناها فيه. نرحب معنا في الاستوديو بالدكتورة حنان الأحمد، عضو هيئة تدريس بقسم الفنون البصرية في جامعة الأميرة نورة. هلا وسهلا بك دكتورة حنان. وأيضا نورة الهيدان، طالبة في كلية التصاميم والفنون بجامعة الأميرة نورة. هلا وسهلا بك. أهلا فيك. بداية دكتورة حنان، كلمينا عن معرض نسق 5 وكيف كان الإقبال عليه وإيش فكرته تحديدا؟ نسق 5 كان معرض يهتم بعرض مشاريع التخرج لطالبات برنامج الفنون البصرية بكلية تصاميم وفنون. يقام كل فصل دراسي مع بنهاية انتهاء مقرر مشروع التخرج. كل فصل دراسي يعني يقام مرتين في السنة لعرض المشاريع. نسق 5 في هذا الفصل الدراسي أقيم أو افتتح في يوم الثلاثاء 1 ديسمبر. كان صراحة الحضور يعني أنا نفسي ما توقعت كمية الحضور ومستوى الناس متشوقة لرؤية الفن، يعني وتنوع كمان يعني مستوى الزائرين للمعرض من أهالي الطالبات، من الفنانين، من الأكاديميين، من المهتمين في مجال الفنون بشكل عام. طبعا بالذات أهالي الطالبات يعني يعتبرون معرض مشروع التخرج بمثابة يعني حفل تخرج حقيقي للطالبة، لأنها راح تعرض مشروعها وهو ختام مسيرتها الفنية أو تعلمها الفنون في البرنامج. جميل، يعني جاليري صغير كذا سويتوه في الجامعة وكان في مشاركة من طالبات الجامعة اللي على وشك التخرج. نورة، أنت من الطالبات اللي أيضا شاركوا في نسق 5. صحيح. طب كلمينا عن مشاركتك. صراحة كانت مشاركة جدا فعالة وجميلة، يعني ذكرى جميلة جدا، يعني أذكر فيها الجامعة حتى أنه ختامها فعليا كانت مسك. ف يعني حتى أنه الحلو فيه أنه تشوفين نظرة الناس للفن، تشوفين أنه كيف مبدئيا مشاركتك بالمعارض كيف ممكن تكون زي اللي كأنهم يهيئون لك بيجوا يسألوكي الناس. صحيح، يسألون وأنه كيف فكرتك، ويعطون في كثير منهم أنه يدعمون حتى سواء أهالي سواء فنانين، يلقون عليك أنه بعض التعليمات من ناحية المشروع، هل أنت أتقنتي، هل أنت ما أتقنتي، من ناحية الأفكار هل أنت يعني طلعتيها بطريقة كويسة أو لا. شاركتي في مسار النحت. صحيح. معنى النحت بالذات كنت متخصصة يعني في النحت؟ صراحة مبدئيا دائما وأبدا كنت أميل للأشياء الملموسة أو المحسوسة أكثر من أني أرسم لوحة. يعني الرسم أكيد هو أساس كل فن، لكن بالنسبة لي كنت أشوف أنه الشيء لما ألمسه بيديني هذا يوصل الشيء اللي بداخلي أكثر، أني ألمس الشيء وأسويه بيديني تلمس يديني أكثر من أني مثلا أرسمه أو أني أطلع بطريقة ثانية يعني. طب دكتورة حنان، ليش اخترتوا تحديدا اسم نسق؟ هو نسق ولا نسق؟ نسق بفتح السين. بفتح السين. من بداية البرنامج، من بداية برنامج الفنون البصرية كنا نقيم المعارض وكانت تختلف أسمائها، يعني مرة كان تشكيلي، مرة كان روسم، فكان في تغيير مستمر. حبيت مرة من المرات وأنا أدرس الطالبات قلت لهم راح نتفق على اسم يستمر معنا لحد ما نصل إن شاء الله إلى نسق عدد 100، لأن الاستمرار في الاسم يعطي مجال انك انت توقفين على الجوانب الجيدة في البرنامج وتشوفين النقاط اللي تحتاج الى تحسين بشكل مستمر. فطرحت على البنات انهم هم يبدون خلال اسبوع يبحثون لي عن اسم يكون له معنى، قادرين على انه يستمر معنا في تسلسل. فطرحوا علي البنات مجموعة من الأسماء من ضمنها نسق. نسق يعني معناته يعني التأليف والتنسيق بين مجموعة من الأشياء المختلفة في نسق واحد. وكمان يعني من مسماها تنسيق، يعني زي ما نقول تنسيق الألوان، انسجامها كمان داخل في مجال الفنون بشكل كبير. و5 عدد المرات 5 عدد المرات اللي الآن يعني استمرينا في نسق 5. جميل. حلو هذه المشاركة وكمان دمج الطالبات انهم كمان يختاروا الاسم ويتحمسوا له، زي ما بنشوف في الصور في العديد من المشاركات، يمكن 33 عمل فني. هل كانت كلها من رؤية الطالبات؟ صحيح. وهذا
أصعب شيء يعني في الإشراف على مشروع التخرج يعني من قبل الأساتذة، كيف إن احنا نقدر نوجه الطالبة أنها يعني تبدع في مجالها في مشروعها الفني ويظهر بأفضل مستوى من الناحية الأكاديمية والمهارية، وكيف نحافظ على رؤيتها وتوجهها الفني وأسلوبها الخاص. حلو. فكان كل طالبة نحاول قدر الإمكان أنها هي بصمتها وفنها ومسارها اللي تختاره نأكد عليه ونوجهها بحيث يظهر في أعلى مستوى. جميل. طيب كمان نورا، خليني أسألك السؤال اللي هو قبل ما تسوي مشروع التخرج يكون عندك تخوف كل مرة تزوري فيها المعرض وبتشوفي الأعمال، بيكون كذا في شيء معين أنت متخوفة منه قبل مشروع التخرج، صحيح ولا لا؟ طبعا أكيد. إيش يعني نظرتك قبل وبعد؟ مبدئيا كنت صراحة خايفة كثير أنه مشروع تخرج، يعني هذا تقريبا المشروع اللي بيختم مسيرتي الفنية في الجامعة يعني. صح. فانه كيف ممكن يكون وكيف ممكن يصير وايش الخامه وايش يعني اسئله كثيره تدور في بالي. ومشروع تخرج يعني صراحه كلمه مبدئيا كانت مخوفتني انه ايش ممكن يكلفني، ايش ممكن يعني كماديا او نفسيا، او انه ايش كيف ممكن اني ابذل جهد يعني صح. عشان اطلع مشروع تخرج فعلا على مستوى. فمن الاشياء اللي كانت مره كنت افكر فيها كثير لدرجة أنه أتعبت نفسي بالتفكير، لكن الحمد لله يعني الحمد لله وصلت للمستوى كويس ولله الحمد لله. كلمينا أكثر عن العمل، هو منحوتة، إيش رسالتها أو إيش تفاصيلها؟ هو تقريبا هو العمل بمسمى همم. عملي كان يحاكي عن قصة صارت لي في الواقع، هي تحاكي عن أختي الصغيرة تعاني من شلل رباعي. ففي مرة من المرات اللي زرنا الدكتور عشان كشف يعني عادي، فقال لنا انه الكرسي المتحرك بحد ذاته اللي هي قاعده تستخدمه حاليا هو الشيء اللي قاعد يعيقها عن الحركه او ما يخليها تفكر انها تتحرك او تطلع من الاعاقه هذه. فبغض النظر على قد ما احنا كنا نشوف انه هو الساند هو الداعم لها، على قد ما انه كان هو العائق لها. بالضبط، هو العائق لها. فانه دمجت ما بين هالشعورين بحيث اني احسس الناس بهذا الشيء لما يتفاعلون مع العمل او انهم يجلسون فيه، كيف انهم يحسون فجأة تقيدوا او انهم انقطعوا عن العالم او كانهم صاروا في انعزال تام يعني عن العالم، مجرد انهم جلسوا او بينهم هذه الكفرات او التقيد. بغض النظر لما يشوفونه من الخارج على عدد العجلات هذا وعلى الوزن هذا، الا انه ماسك نفسه حتى ما كان في دعام يعني من الاعلى، ماسك نفسه وثابت حتى. وسويتها برضو بتقنية التشكيل بعض حالاتها النفسية والجسدية اللي كانت تمر فيها. كيف انه مبدئيا كانت حزينة، يعني شيء كنت احسه يعني جواتها، حزينة ما هي قادرة يعني تلعب مع الأطفال وتروح معهم وتجي معهم، تخدم نفسها أو تخدم غيرها. وغير كذا انه يعني حسيت بالحزن اللي فيها، فشكلتها في بعض من تشكيلات المجسمات يعني من خامة الجبس، وعالجتها بعدين معالجة يعني بسيطة. وبرضه من التشكيلات اللي سويتها انه كيف بعدين لما دخلت المدرسة وصارت دائما تجينا مبسوطة، حست انه في كثير نفس حالاتها، حست يعني انت تكلمتي عن كثير مراحل في هذا العمل. بالضبط، يعني انه كيف مراحل مبدئيا كيف كانت حزينه، وبعدين انه كيف لما دخلت المدرسه انبسطت، يعني تعايشت مع الوضع اللي هي فيه، صارت دائما ترجع لنا مبسوطه وسعيده يعني. فبرضه يعني من المنحوتات هذه زي اللي تخيلت شكلها وسويتها المنحوتات على يعني اساس الشكل بطريقه مجرده يعني. طب خليني اقول لك، احنا الان جالسين نعرض نورة هذا العمل الرائع، اذا في مجال بس نعرضه على الشاشه هنا لانه ابغاها تشرح لي شيء معين. اكيد. هنا في الفول سكرين. تمام. شوفي هنا الان كرسي. بالضبط هذا الكرسي. صحيح. ابغاك يعني قد ايه كلفك العمل؟ انت كنت بتتكلم ايضا على التكلفه الماديه، التكلفه صحيح. النفسيه. نفسيا هو اكيد لعب في نفسيتك وانت بتشتغلي عليه اكيد. صح، واضح جدا. صحيح. فهميني، اشرحي لي كيف اشتغلتي او يعني حبيتي انك تحطي كل هذه المجسمات زي ما احنا شايفين، كيف انك تحطي هذه المجسمات اللي انا حطيتها نفسيتها انه عن نفسيتها مبدئيا، وبعدين حطيت انه مجسمات في الاعلى يعني في العجلات اللي فوق، انه كيف هي مبسوطه ومتفائله وتنظر للاعلى وتدعي ربها يعني. فهذا من الاشياء اللي حطيتها. العجلات كانت بعدد سنوات عمرها، يعني فعليا كل حاجه كنت حطيتها لها معنى يعني.
ففعليا اللي تركت روحي وروحها في هذا العمل الفني، جسدتها بطريقه اتمنى انه فعلا يعني تكون جميله، وهذا شفت رده فعل على يعني الكل. شوفي عمل جدا رائع. شكرا لك. وحساس وفكرتي في كثير ديتيلز، لكن بسأل دكتورة طبعا كم أعطيتوها؟ كم أعطيتوها على هذا العمل؟ يعني حطت لكم حتى عدد العجلات على عدد طبعاً العمر، هذه يعني الأشياء مهمة. يعني إحنا دورنا كأساتذة في مشروع التخرج نوجه الطالبة ما تضيف أي رمزية أو أي عنصر إلا لا مفهوم معين له يعني أهمية في العمل، مو مجرد إنها تحط عنصر أو أي حاجة في العمل بدون هدف. طبعاً. لازم يكون له هدف في رسالة في رسالة. طب سؤال الأخير لك دكتورة حنان، إيش من وجهة نظرك الدعم اللي تحتاجه كل طالبة بعد التخرج؟ تمام. الطالبة بعد ما تتخرج طبعا في دعم المفروض توفر الجامعة والبرنامج بشكل خاص والمجتمع الخارجي. نعم. الجامعة أو الكلية نحاول قدر الإمكان بعد الطالبة ما تتخرج نعمل مشاريع للخريجات علشان يعني ما ينفصلون عن البيئة الأكاديمية اللي هم تعودوا صح. عليها، وما ينقطعون عن ممارسة الفن، يعني يكون لهم حافز ودعم، لأن الطالبة نعرف بعد ما تتخرج من الناحية الأكاديمية أو المجتمع الأكاديمي وتنتقل إلى سوق العمل يصير في فاصل، في جاب كبير. فإحنا قدر الإمكان عشان الطالبة ما تحس بهذا الجاب نحاول بين فترة وفترة نعمل لهم لقاءات، نعمل لهم فعاليات معينة تجمع ما بينهم وعلى تواصل. كمان عندنا لجنة متخصصة في متابعة الخريجات في هذا المجال. ما نحتاجه من البيئة الخارجية في المجتمع الدعم للطالبات، سواء الجاليريات مثلا تبني هذه الطالبات والخريجات بعرض مشاريعهم، الشركات والمؤسسات اقتناء الأعمال صح. المتميزة في مجال الفنون، لأن هذا داعم لهم. صح أكيد كبير. طبعا في الأخير هم بنات البلد وبيتميزوا في هذا المجال، فلما ندعمهم. نورة كلمة أخيرة تحبي توجهيها؟ أول شيء أتمنى من كل قلبي إني أكون مثلت هذه الفئة بطريقة كويسة، هذا أهم شيء. ثانيا إنه الطالبات اللي لسه ما بعد تخرجوا أقول لهم كلمة من القلب فعليا، لا تسوون حاجة أنتم ما تحبونها. أكيد حطوا روحكم وحطوا فعليا كل مجهودكم في هذا الشيء، لأنه فعليا هذا اللي بيرفع اسمكم. أكيد. هذا اللي بيطلع باسمكم. أكيد. الرسالة الصادقة توصل. صحيح. يعطيك العافية نورة، شرفتينا. دكتورة حنان شكرا تواجدك معنا اليوم. الصحة والعافية وفرصة سعيدة. مشاهدينا نطلع فاصل وأكيد مكملين معاكم من بعد، ولا تنسوا مشاركتنا عبر هاشتاج البرنامج.